وفي البداية يجب أن أقول فليذهب زيزو إلى الأهلي، أو زيزو ذهب إلى الأهلي. ربنا معاه وربنا يسهل له. شوفوا قد إيه، ويلعب وياخد فلوس ويعمل تاريخ وكل اللي هو عايزه، كل اللي هو عايزه. يعني أنا ما عنديش أي مشكلة، لا هو آخر لعيب هيمشي من الزمالك ولا أول لعيب مشي. أنا وأنا طفل حضرت فاروق جعفر أما هرب لأمريكا. فاروق جعفر أما هرب لأمريكا. والناس اللي بتشجع الزمالك ما بتشجعوش علشان زيزو ولا فاروق جعفر ولا حسن شحاتة. احنا بنحب الزمالك. احنا لو مع الرايجة كنا كلنا نشجع الرايجة ونشجع النادي اللي كل الدنيا واقفه وراه. انما احنا مش بتوع الرايجة. احنا لينا مزاج مش قد كده يعني، بس مزاجنا بنحب النادي ده وبنشجعه لأسباب كثيرة جدا. الزملكاويه يا جماعة اتضايقوا من الحركة. حركة مش شريفة، ما اتعملتش بشرف. والغريب يا سادة انه اللي كان ضالع فيها شخصية رياضية المفروض يعني انها بتتكلم على المبادئ ونادي المبادئ والاخر، هو اللي عمل الصدمة للزملكاوية كلهم. ايه؟ انه حضرتك قاعد لسه بتدي مواعيد وانت ماضي يوم 12 في بيت محمود الخطيب طبقا لتقارير. يعني انت رحت، وده طبعا ضغط كبير ان الخطيب بنفسه قاعد مع زيزو ومضى معاه. خلاص بقى، طب انت يا زيزو من يوم 12 بتكلمنا في ايه؟ ومن قبلها بشهر بتكلمنا في ايه؟ ما خلاص قول لنا يا عمي انك مضيت وربنا يسهل لك، وليذهب زيزو الى الاهلي. هيجرى ايه يعني؟ بصوا يا جماعه، لا بقاء زيزو جوه الزمالك كان هيسود بطولات الزمالك، ولا عدم ذهاب زيزو الى الاهلي كان هيقلل بطولات الاهلي. كان هيفضل الاهلي ياخد بطولات ويفضل طب ما زيزو موجود في الزمالك وكنا بنتغلب من الاهلي وبتضيع مننا البطولات وتطلع الخامس والسادس في الدوري وزيزو موجود. هو زيزو جاب كام دوري للزمالك؟ هي مش دي القضية. القضية في الشغل اللي ما كانش مباشر، في الشغل اللي ما كانش واضح، في الطرق الملتوية. يا جماعة خدوا الزمالك كله، خدوه بحسين لبيب حتى، يعني خدوه برئيس النادي اللي عايز ياخد حد ياخده. هي مش دي القضية. إنما القضية إنه اتعمل حاجة غير تقليدية، وحاجة فيها الكثير من اللوع. أنا عايز أسأل سؤال، هو الفرق بين العرض بتاع الأهلي والعرض بتاع الزمالك قد إيه؟ يعني يكون ده أزيد من ده قد إيه؟ هل مثلا ممكن الأهلي هيدفع لزيزو مليار جنيه زيادة؟ لا، هيبقى فرق بسيط. هل زيزو راح الأهلي عشان فرق الكم قرش دول؟ بس بصراحة اللي ضايقنا إنها ما اتلعبتش فير، ما كانش لعب نضيف. هتقول لي وفيها ايه؟ لا، ما فيهاش حاجه خالص. هو بس هم ايه؟ كانوا مكتمين بقى. وبعدين يطلع زيزو يقول لك ايه؟ اللي عنده ورقه يوريهاني. هنوريها لك فين؟ دي في بيت الخطيب. هنجيب لك الورقه منين؟ ما تخلوا البتاعه دي بالطص كده، كل سنه واحد ياخد الدرع ويقول لك ايه؟ اصل الزمالك ده نادي محظوظ فين؟ ده كل المصايب بتجرى للزمالك ورا بعض. وفي ناس كتير، وربنا يهني الاهلي بالناس اللي بتدعمه. خزائن مفتوحه، انما برضو العداله الماليه فين؟ هو مش في حدود للحاجات دي للصرف؟ في جهاز مركزي المحاسبات بيسال الناس دي. على فكره النوادي دي ملك الدوله، ده مش ملك اصل المصريين عندهم ايه؟ احنا النادي ملكنا. لا، مش ملكك، النادي ملك الدوله.
الاهلي ده ملك الدوله، مش ملك محمود الخطيب ولا ملك جمهور النادي الاهلي وخالص، ده ملك الدوله يا عمي. بلاش استفزاز. رئيس النادي شخصيا راح قعد مع زي عشان ياخده. ارجوكم، هذا الموضوع قد انتهى، وانتهى نهايه بايخه ما فيهاش كده، بجد مش شيك، مش راقيه، طريقه خلفيه كده ما تفهمش ايه الحكايه فيها. اوعى تاني حد يقول لي ده نادي المبادئ، والا والله ما انا بادئ. هو الباشمهندس خالد عبد العزيز رئيس الاعلى للاعلام فين؟ حضرتك متواجد دلوقتي يا فندم